السلام عليكم خوتي، راح نكملوا مع la série تاعنا تاع les exercices في les tableaux. اسمع، اول حاجة قبل ما نبداو، كي نوليو نحلو les exercices كيما هك ما تركزش في التمرين exact كيف راه يتحل، يعني تشوف التمرين هذا كيفاش راه يتحل وتحفظه. لا، ماشي هك، sinon ما راح تستفاد والو. لازم تركز كيفاش راني نخمم باش حليت هذا شغل، كيفاش راني نخمم، كيف les étapes اللي نمشي عليهم باش حليت هذا l'exercice، parce que ال but تاعنا انك تتعلم تحل les exercices، ماش تحفظ هذا l'exercice كيفاش يتحل هكا. هيا بسم الله نبداو. واش يقول l'exercice هذا؟ يقول لك عندنا algorithme، قال لك écrire un algorithme qui permet d'éclater un vecteur. سمع، عندنا vecteur T راح نقسموه ونفرضوه بلي راه positif، نقسموه ل deux vecteurs اسمها T 1 و T 2 contenant respectivement les nombres pairs et impairs. اسمها T 1 يكونوا فيه les nombres pairs و T 2 يكونوا فيه les nombres impairs. نفرضوا بلي هذا هو T تاعنا. سماو عندنا deux tableaux هذا T 1 و T 2. سما كي نجيو نديرو نابليكيو l'algorithme تاعنا، واش يكون فيه هذا ال tableau؟ ال tableau هذا اللي فيه les nombres impairs، سما يكون هنايا ال huit ونروحو حتى لل deux exemple ويكمل. T deux واش يكون فيه؟ يكون فيه 5 3 1، هي رايحة هاكا. et bon، اول حاجة كي نجيو l'algorithme تاعك كيف تمشي، رايحين نبداو نجيبو la valeur هذا تيستيوه، اذا راه pair نحطوه هنا، اذا impair نحطوه هنا. نجيو ال valeur تاعنا نزيدو نتيستيوه، اذا pair نحطوه هنا، ماشي impair نحطوه هنا، وهي رايحه مع toutes les cases تاعنا. سما عندنا déjà boucle démarrer من la case الاولى حتى la case الاخر، سما déjà عندنا boucle. OK، نرجعو لل type نتاع la boucle، كيفاه نعرفوها؟ est-ce que عندي condition ولا باش نحبس فيها؟ ما كانش condition ولا ما كانش. واش عندي؟ عندي انا نعرف العدد تاع les itérations تاعنا، سما le nombre تاع les itérations تاعنا راه معلوم، سما راه نديماري من ال zéro حتى نحبس في 249، سما راه ندير 250 itérations، سما باينة بلي نخدم بال pour، نديماري من ال zéro نحبس في 249. OK، عندنا هادي l'algorithme تاعنا les trois tableaux مديكلاريينهم هنا، ونكتبو درك l'algorithme تاعنا. كما قلنا عندنا pour وين عندنا i ديماري من ال zéro حتى لوين 249، سما 250 itérations، 249 faire. OK، fin pour هاك. donc درك في نص la boucle واش نديرو؟ نيجي نحكمو، بدينا exemple نفرضو بلا بدي دخلنا la boucle، بديت l'algorithme تاعنا تمشي. كي نحكمو la valeur تاعنا تاع T deux zéro، واش نديرو؟ نتيستيوه، si pair نحطوه هنا، si impair نحطوه هنا. نزيدو نحكمو T deux un، T deux un يعني T تاع l'indice هذا، اسمها la case هذا، نزيدو نتيستيوه وهي رايحة. سما نحكمو نتيستيو كل case est-ce que راهي impair ولا ماشي impair. OK، ها كيما راني نخمم بعد، ها si la case نتاع l'indice تاعنا اللي هي T deux i mod deux égale zéro، alors mod هادي يعني باك القسمة، إذا الباك القسمة تاع T deux i على deux égale zéro يسمى راه زوجي هكا. alors sinon fin si، هاي si و sinon تاعنا كي يكون pair exemple تيستينا وصلنا لهذا لقيناه pair، واش نديرو؟ نزيدوه لل T deux. تيستينا هذا لقيناه impair، نزيدوه لل T deux. سما كي يكون pair نحطوه في ال T un، سما T un تاع ال i égal T تاع ال i هاك. وال si في ال sinon كي يكون مش impair نزيدوه لل T deux، سما هنا تولي، سما هنا نبدلوها بال T deux برك. سما اذا كان pair نحطوه في T un، اذا كان impair نحطوه في T deux. هكا normalement تقول خلصنا. نيجيو نتيستيو est-ce que رانا صحاح ولا ماشي صح. هاو الطابلو تاعنا، نحن نجيو نابليكيو l'algorithme تاعنا هاك. اول حاجه نبداو ب la i égale 0. ها دخلنا la boucle وبدينا t égale 0 si t de 5 راه pair ولا impair؟ t de 5 impair، اسما نزيدوه ل t deux. هاو زدناه ل t deux 5. هاي ولا هنايا نحطو l'indice تاعنا شحال ولا ال i هادي شحال ولات، i égale 0. نجيو l'itération الاولى درنا i 0 5 5 حطينا هنا، زد ال i ولا égale 1، اسمها ولينا هنا نزيدو نتيستيو هادي هكا. تيستيوها si راهي ال mod sur deux mod deux égale 0 oui، نزيدوها t de i، t un de i، t un de i، سما t un de un، سما هادي la case 8. او سما هنا عندنا problème، نزيدو نكملو. شفت la case هنايا ال problème اللي حتى هادي فارغه، نزيدو نكملو نشوفو est-ce que صح عندها هذا problème. نكملو، زدت ولات هادي t de deux i égale deux، سما نجيو درك نزيدو نتيستيو t de deux هذا، سما 3 pair ولا impair؟ راهي impair. سما نجيو لل table de t t deux، واش t deux نتاع deux، سما هادي la case نحطو فيها 3. هنا كاين problème، شفت هنا ريحت la case هادي فارغه وزدت ريحت هادي la case فارغه، ودرك نكملو نريحو la case فارغه toujours فارغين. علاش هذا ال problème؟ puisque حنا رانا نخدمو تسمى هادو les t 1 و t 2 راه يمشيو مع ال i اللي خاص بالطابلو نتاع الكبير هذاك تاع t تاع، سما هذا ال i راه خاص ب les indices، هذا راه خاص ب les indices هادو تاع ال tableau t. كي نجيو نتيستي exemple في ال quatre، كي ناجوتيو في les tableaux من هادو زوج ناجوتيو في ال t تاع ال quatre بعد، يعني يا ناجوتيوها هنا يا ناجوتيوها هنا. problème malgré هادو كاملين فارغين، شفت déjà هذا problème. واش نديرو حنا كيفاش نحلو هذا ال problème؟ نديرو كل طابلو عنده l'indice تاعو الخاص به. سما نوليو نديرو exemple i deux نتاع t i t عنده t ال i un واش، و t deux عنده ال i deux. اي والله واش نديرو بهم هادو؟ نعاودو à zéro مع الاول نديروهم في زوج zéro zéro égale zéro، وهذا égale zéro، في الاول zéro zéro، نعاودو من ال zéro خلاص. ها بدينا كلش zéro. هاي نجيو ابليكيو نحاولو كيف نحلو ال problème هذاك اللي جانا. نجيو نتيستيو الاولى 5 pair ولا impair؟ impair ajouter هنا 5. واش نديرو درك ال i هذا نزيدو له واحد، سما يولي واحد، يولي هنايا واحد. علاش؟ باش المره الجايه وين ما ناجوتيو حتى في بلاصه ناجوتيو هنا ال i هذا i deux. ولا واش الشغل، واش الفايده تاعو؟ شغل هو l'indice تاع la case اللي ناجوتو فيها المره الجايه. هكا نكملو l'algorithme. ها ولا ال i زدنا نوغمونتيو حتى هذا يولي un. نجيو لهذا نتيستيوه 8 pair ولا impair؟ pair، سما نحطوه هنايا. سما نجيو normalement نحطوه في ال i تاع ال un، ال i un هذا شحال؟ zéro، سما نحطوه هنايا 8. نكملو هاو بلا بلا بلا، نكملو درك هنايا ولا هذا deux. نجيو ال i تاعنا deux، سما 3 pair ولا impair؟ وين نجيو ناجوتيوها في t deux، t deux نتاع واش؟ تاع ال i، تاع ال i deux، سما تاع ال un. ها هو اجوتينا في ال trois. راحنا يسمى درك راحنا ال problème هذاك تاع ما نسينا ما عرفتنيش قبيل هذا، سما راحنا ال problème تاع قبيل تاع les cases يريحو فارغين. ايا نجيو نابليكيو هادي l'algorithme تاع، سما نزيدو indice i un ال t خاص بال t un، وكل ما ناجيتيو هنا نزيدو نوغمونتيو هذا بواحد، وال i deux خاص بال t deux كل ما ناجوتيو هنا نوغمونتيو هذا بواحد. هكا هذه هي الفايده. سمعنا مع الاول i un égale zéro، وال i deux ثاني égale zéro، في الاول كلش égale zéro. Si t de i mod deux égale zéro، سما راه pair، سما يولي t un تاع ال i اللي خاص بيه تاع l'indice الخاص بيه، سما l'indice اللي راح ناجوتيو فيه المره الجايه اللي هو ال i un égale t تاع ال i. تاع الطابلو نتاع T. Sinon T2 تاع ال I2، سما وين راح ناجوتيو المرة الجاية تاع T. كي ناجوتيو في T1 واش نديرو؟ سما المرة الجاية راح ناجوتيو في ال case اللي زيد تيجي، سما ال I2 ال I1 واش égal I1 plus 1 plus 1. وهنايا نديرو ال I2 égal I2 plus 1. اي والله درك هنايا نديرو ال i، I1، I2 les entiers. Normalement خلصنا كيما هكا، كيما هكا normalement كلشي يمشي bien هكا. درك اذا ما فهمتوش حاجة ولا commentaire ونعاودو نشرحوها لكم بربي ان شاء الله، و bon courage.